تقعدي على سلامتك الزبلاويه. انا غادي نقول لك من هذا المنبر، عمر قزيبتك ما غتجلسي عليها نيشان مع داك ولدك اللي في الغربة. من اول مرة من اللي بدا معاك كنت كنقولها لك البعراويه، كنقول لك وجدي راسك، راه غيضحي معاك، راه غادي يخصم معاك، راه غيعطيك اللي بغيتي، راه غيشري لك اللي بغيتي، راه غيدير لك اللي بغيتي، وانت يا جيعانه وحاله كل شيء وجالسه كتدخلي. ولكن اشنو كتقولي انت؟ كتقولي مهما انا دابا كناكل ونشرب في بنادم من اللي نسالي شغلو هذاك. ولكن ما تخرجيش تقولي لينا بنادم خوا بيك، ولا بنادم كلا طعامك، ولا بنادم غدر بيك. راه انت داك الطعام عارفه بان غيدور عليك وانت كتاكليه، عارفه باللي داك الطعام غيدور عليك وانت كتاكليه. هاد البعراويه خوتي شنو وقع ليها؟ هذاك مهرس الخرارب ديال الخربه هذاك سيدي هضروا فيه بنات البعراويه، وناض غادي كيدير بهم الشكاية وقال لك البعراويه كترغب. انت علاش ترغبي؟ يا انت ما رغبتيش حتى على اللي كانوا غادي يمشيو ب10 سنين، وترغبي على وحدين غيديو خطيه، ما غيدوزوش الحبس، غيديو غير خطيه وصافي. على ما غترغبي وما غادي ينيط منهم والو اصلا، لان علاش؟ غيمشيو يجمعوا داك الكلام ديالو ويمشيو يشوفوا جمعية ويجمعوا ديك الهضرة ديالو، ديك الهضرة ديالو كاملة اللي كيقول في اليوتيوب، يا عليهم يا على الناس، كيف ما بغى يكون، يجمعوها ويدوها للجمعية ويديروا به شكاية. علاش غترغبي انت؟ علاش غترغبي؟ ترغبي على واحد 1000 درهم ولا 2000 درهم ديال الخطية، وما رغبتيش انت على 10 المليون تعويض ولا غرامة او اكثر من 10 المليون، كاينه عاهة مستديمه. وما رغبتيش انت اللي كانوا الدراري غاديين، بنتك وولد ولد اختك ونسيبك غاديين ب10 سنين ديال الحبس، ما رغبتيش عليهم وحلفتي ما ترغبيش وما تذبحيش دجاجه. ودابا كترغبي، كترغبي ولد البعراويه، ولدك الزبلويه جالسة كترغبيه، كتقولي له ما ديرش شكاية ببناتي، ما تدعيليش بناتي. خليه باش هو هما راه خاصهم اصلا. انت راه باغية خاصك الحبس اللي باش تدخلي الصرف باش تسعاي. خليه باش تسعاي، خليه غير خليه يدعيهم باش تسعاي، باش غير الجلسة الاولى والمقابلة الاولى واخا ما غيصور منهم والو، وبدا يتسعاي المحامي، وقولي محامي ضحك عليك، وقولي واحد الطبيب ضحك عليك، وقولي واحد ضحك عليك، ومحامي ضحك عليك، وبدا يتجمعي في التبرعات وبدا يتسعاي بهم كيف ما مولفه كتسعاي. علاش انت غترغبي؟ جاب لك الله فين تقضي غراضك، جاب لك الله فين تجمعي الصرف، علاش غترغبي؟ هو غادي يدير الشكاية، قالت لك وانا كنرغب فيه وانا كنرغب فيه، قال لي في وجهك كلشي غيمشي للزبل، حيت هو زبل وانت اكثر منه زبل، في الزبل في الزبل في الزبل. كون ما كنتيش انت زبل ما غتحشيش راسك في الزبالة. انت على ود الفلوس، وانت دابا حاليا علاش جالسة كتضربي الكفوت في المراية؟ على ظهر من؟ على ظهر الدراوش. واخا هما ما غيبغيوش بنادم يقول لهم لا ومشيتو وراها كتاكل ولا كذا، لا انا بصحتكم وبصحه اي واحد، ولكن هما داك الزوين اللي كيديروا معاك غير باش هما يتنقدوا في الحياة ديالهم ويوليو مزيانين. انا الله يسهل على كل واحد، انا اي واحد بغى يمشي يقضي شي غرض ولا هذا ضروري يضحي ويدير واحد ال cadeau ويدير واحد انا ماشي ضد داك الشيء، ولكن انا كنشوف وحده شبعانه اكثر منهم وغادي تاكل على ظهرهم، وحده شبعانه اكثر من شي ناس وكيصيفطوا ليها كتبوحط كتبقى فيهم، وهي راه عندها الملاير وهي كتبوحط وهي راسها ما حنتش فيها عباد الله. وتقولوا تحن في ولادها ولا تحن في شي حد، وراسها ما حنتش فيه. والطبيب اللي ترعفات على ود ديك الترعيفه باش تسعى، قال لك الطبيب من عليها الحمام ومشات ليه. هذه كتقول لكم هذا العام الاخر ديالي وهذا العام غادي نموت، وقالت لك الطبيب من عليا الحمام ومشيت ليه. يلا شريو الدواء نتوما البعراويه، صيفطوا لها باش تعالج، راه كتنصب عليكم وكتدي لكم رزقكم، راه ما كاين حتى حاجة من داكشي، راه ما كاين حتى حاجة من داكشي. راه انا مريضه، مريضه هي، ما قلناش ماشي مريضه، ولكن راه كتنصب عليكم السيدة، راه ماشي في خطر، والسيدة راه ماشي نقولوا راه غير كتنصب عليكم، راه غير كتنصب عليكم. اما البعراويه، البعراويه حريرتها حريره مع الزبلاوي ولدها، حريرتها حريره البعراويه مع الزبلاوي، حريرتها حريره مع ولد الخربه. والله زبلها ما يجمعوش راوط، غير بلاتي عليها معاه كترغبوا. انتيا بقيمتك وبشانك ما رغبتيش اختك، اختك ما رغبتيهاش اللي ولات عندها عاهة مستديمه ودقدقات في صحتها. امك ما رغبتيهاش اللي صدموا لها على راسها. امك اللي هي امك ما رغبتيهاش باش تسمح. كترغبي واحد شد عليك كل صغيرة وكبيره، حتى من ربما داك الشيء اللي تحت سروالك فالفرش ديالك يمكن شايفو وعارفو، يعطيك داك الشيء ب les détails. حتى من الزغبات اللي عندك في قزيبتك يحسبهم لك. داك الشيء علاش كترغبي؟ علاش؟ حيت البعرة قال لك كتقلب على اختها 20 عام في البحر، ربي لاقاكم وشد عليك كل صغيرة وكبيره، حكمك البعراويه. ولكن الكلام ديال الصح اللي كيقولوه لك الرجال ما كيعجبكش وما كتعجبكش داك الانتقاد على واحد الحاجه. ورغم ذلك واخا انت كتنهزمي فيها وكتندمي وما كتبغيش بنادم ينتقدك فيها. علاش؟ الله اعلم. ماشي الانسان يقول لك لا داك الشيء راه اللي كديري راه غيدور عليك. وانا عبد ربي قلتها لك مرارا وتكرارا، انا قلتها لك على هذا، قلتها لك، قلت لك هذا قريقيبه ردي راسك منه، حضي راسك منه، حضي راسك من هاد فرد التبن هذا، راه غيخرج لك عوج. راه بزاف على ديك التضحيه، راه بزاف على ديك المغامرات وعلى هذاك التخصمين ديالو. قلت لك ردي بالك وحضي راسك، راه السيد غادي يخدم بيك، راه السيد غادي يعيش بيك، غيدير بيك لاباس، راه السيد غيديرك جفاف وغيمسح فيك رجليه وخنونته. هذاك مهرس الخرارب، هذاك اللي ما عندوش مع والديه. انا علاش كنقول لك هاد الهضرة كامله؟ علاش امك ما رغبتيهاش وعلاش اختك ما رغبتيهاش اللي هما مدقدقين ومتحتحين؟ واحد غير هضره هضروا عليه، ما دقدقوه ما ضربوه، وكترغبي عليه. علاش؟ علاش؟ بغيت نعرف علاش. هذاك الراجل اللي حداك وكتقولي راجل ودايره حداك زعما راه garde corps ديالك و manager ديالك، داك الخراي حاشا المتتبعين، داك الخراي. ايوا هذاك يطلقي على ولد البعراويه يمشي يفصلو، يشري ديري له فيزا يمشي يدقدق امو تما، يفصل امو تما، وتيلا دا الحبس جنافو باش تسعاي بيه، باش تقولي له نديرو الدار جنافو على 6 شهور ولا هذا. عاد بقى تشوفي ولد بعراويه عندك في الدار، عاد بقى تشوفي ولد بعراويه معاك زوين، عاد بقى تشوفي ولد الخربه كيهضر معاك زوين، عاد بقى تشوفي ولد الخربه يصيفط لك ال super chat، عاد بقى تشوفي ولد الخربه يصيفط لك شي حاجة. يا والله يا يمك حتى غادي تغيطحن على يمك، تغيطحن عليك الدوم، ولا اش كيقولوها؟ كيش يقولوا لا يمضغ على يمك، غيمضغ على يمك العواد، ياكلهم عليك، يحرق عليك القيار، يذوبوا عليك، يدير عليك الفاخر، الفاخر غيديروا عليك، يذوب عليك الشحمه، يطيب عليك الكرعين. غير بلاتي هاد الهضرة انا كنقولها للبعراويه، يا قسما بالله ولد الزبلاويه، هذاك ولدك الزبلاوي، يا قسما بالله يا حتى غيوسع لك جميع الجهات. انا هاد الهضرة انا قلتها لك هنا، وتسمعني في كلامي، تسمعني في كلامي، وها انا قلتها لك هنا، وكلامنا حدو هنا، ما سمعنا حد. انتظري.